من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله اللهم زد فزد ما شاء الله ما شاء الله. الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. هو الذي يصلي
وكان بالمؤمنين رحيما. الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سبحان الله سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا ما شاء الله ما شاء الله. الله شاهدا ومبشرا ونذيرا. يا
وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وداعيا